مرحبا بكم. اليوم غادي نديرو البيتزا التركية بوصفة سهلة مضبوطة وبنتيجة مقرمشة وهشة. اول حاجة غنبداو بها هي العجين. غناخدو 150 مليلتر ديال الماء الدافئ، غنزيدو عليه معلقة صغيرة ديال الخميرة ثم معلقة كبيرة ديال السكر. الخليط ديال الخميرة والسكر والماء الدافئ كيعاوننا باش ناكتيفيو او باش نفعلو الخميرة ديالنا. غنخليوه واحد 2 دقائق على جنب على ما نوجدو الدقيق. غناخدو 250 غرام ديال الدقيق، غنزيدو عليه نص معلقه ديال الملحه ومعلقه كبيره ديال زيت الزيتون. من بعد غنزيدو الخليط ديال الخميره ونخلطوهم مزيان. ملي نشوفوا العجينه ديالنا تجمعات غادي نحطوها في سطح العمل وندلكوها واحد شويه تقريبا 2 دقائق تنحسوا بها ولات مطاطيه. من بعد غادي نجمعوها على شكل كره، ونحطوها في اناء التخمير اللي غادي ندهنوه بشويه ديال زيت الزيتون، ندهنو كذلك العجينه به. اللي علينا دابا هو نغطيو هذا الاناء بالبلاستيك الغذائي او فيلم اليمونتير ونزيدو عليه واحد المنديل ونخليوها تخمر لمده 60 دقيقه. من بعد ساعه كنلاحظوا ان العجين ضاعف الحجم ديالو. دابا خاصنا نزولو منه كاع الهواء اللي فيه باستعمال الاصابع، ومن بعد غنزولوه من الاناء ونقسموه لثلاثه الاجزاء. كل جزء غنشكلو به كره وغادي نخليوهم يرتاحوا المره الثانيه لمده 10 دقائق. هادشي غيسهل علينا باش نطلقوا هاد العجينه. ممكن نستعنوا بشويه ديال الدقيق باش ما تلتصقش هاد العجينه بسطح العمل. كنستعملوا مدلك باش نطلقوها على شكل اوفال او اهليليجي. كنقلوهم من بعد للطاوه ديال الفران. كنكبوا معلقه ديال زيت الزيتون على كل وحده من هاد البيتزات، كندهنوها. دابا غندوزو الجوانب ديال كل بيتزا فيهم وغادي نحاولوا نقلبوهم باستعمال الاصابع. غادي نضغطوا كذلك على الداخل ديال العجين، هادشي اللي غادي يساعدها باش تشد الحشوه اللي غادي نديروا ليها بشكل افضل. بالنسبه للحشوه فهي اختياريه، ممكن نكتفيو بالجبن المبشور فقط. غنقترح لكم هاد الحشوه اللي كتجي جديده وهي مكونه من قطع الدجاج، كنزيدوا عليهم الفلفل. هادشي كامل كنطيبوه في شويه الزبده، كنزيدوا التوابل اللي بغينا. انا درت الملحه، البزار، الفلفله الحاره، كنزيدوا عليهم شويه ديال الجبن الدهن. ممكن كذلك اننا نديروا شويه ديال صلصه الطماطم، فهي كتعطيها مذاق زوين كذلك لون رائع. من بعد كنوزعوا الحشوه على العجين وكنزيدوا الفوق الجبن المبشور. سخنوا الفرن مسبقا على درجه حراره 220 ودخلوهم يطيبوا لمده 10 الى 13 دقيقه. كتكون النتيجه هي هذه. المنظر كيكون مختلف وكيبان لذيذ بزاف، كذلك الجوانب كتكون لذيذه ومقرمشه. كونوا متاكدين انكم ما غاديش تسمحوا فيهم. والقرمشه كتكون خطيره جدا.
وهذا رجاء الاستعمال من زيت الزيتون، كذلك الطريقة والمقادير اللي درنا بهم العجين. كما قلت لكم من قبل، الحشوه كتكون اختياريه، ممكن ديروا الفرماج فقط او اي حشوه من اختياركم. كانت هذه هي الوصفه ديال البيتزا التركيه. المذاق كيجي رائع، الخبز مقرمشه جدا، وكذلك طريقه التقديم فهي كتجي مختلفه وكتبدل لينا من الروتين اليومي. كنتمنى يكون هذا الفيديو وهذه الوصفه نالت اعجابكم. نشوفكم في الفيديو الجاي.